السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، صحة صيامكم وصحة رمضانكم. اليوم جيتكم فيديو تاع ليلة الشك. على بالي راني retard، بصح tellement صورتو قلت والله ما نفاصيهم، نشارك معاهم الفيديو وبالك يستفادوا. هذا الليلة اللي نحسو فيها شوية بفرحة شوية ب stress، لخاطر ما كملناش كلش. كاين اللي مازالت تدير في الكاطو، كاين اللي ما وجدتش روحها وما وجدتش ولادها ومازالت ما خلصتش الكسوة. المهم هذا النهار بكرت bien، نضت بكري، بديت بفطور تاعنا، قلت هكذا نحي على الطريق، قلت ما نكثرش ثاني، درت غير هذا le plat، درت غير les vol-au-vent، ما حبيتش نكثر على روحي لوقي في الكوزينة. راكم تعرفوا النهار الاخر اصلا ناكلو خفافي ونوضو. هنا بعد ما تحمر لي اللحم مليح، درت غير قطرة زيت وحمرته bien، نزيد البصله ونزيد المعدنوس ونديرو التوابل normal تاع الزيتون، ونزيد هذاك الشامبينيون، ندير une bonne quantité هكذا ونحطها معاهم. ودوكا كنت مزايده بزاف النار باه يتحمر اللحم وما يطلقش الماء تاعو. دوكا نقص مرة على النار ونخلي هذا التوابل وهذاك يذبلوا، البصله تذبل وتطلق شوية ماها. ومن بعد نمرقو بكاس ماء سخون، ما نمرقوش بزاف، قدر ما نغطيه برك هذوك اللحم ولا والشامبينيون ونغطيو. كما يقولوا ناس بكري، باه تجيك الماكلة بنينه مرقي بالدمعه وقلي بالشمعه وطيبي بالشمعه. des fois يقولوا هضره بصح صح، هضرتهم كلها فيها منفعه. وهنا كي طاب لي اللحم زدت هذاك الزيتون بعد ما كنت غليته، درت له عصره قارص وحجره سكر باش تمتص شوية هذيك الملوحه. درت تحلية التيراميسو بارد يبرد القلب. حنا الشتا ما ناكلوش، بصح التحلية تحضر لاخر النهار في رمضان. المهم درت هذا التيراميسو وما يديش الوقت ثاني ثمثم، والبنة راكم على بالكم بنين يا خي، يجي يذوب في الفم. ولازم حاجة في السهرة، حاجة حلوة هكذا للولاد، surtout الولاد. Et là, les moutons volés. هنا الزيتون تاعي كان طاب وخثير كما راكم تشوفوا، خثيرة المرقة. تحبوا تخليوها هكذا، تحبوا تزيدوا لها la crème liquide. انا زدت لها la crème liquide باه هكذا تعود عندي بزاف la sauce ونقدر نشمخ بها هذوك les vol-au-vent. هاد les vol-au-vent تحطيهم ثاني في ال four ولا في air fryer ثم يسمى تسخن ويتقرمش، وتقدميهم هكذا كما راكم تشوفوا، وتزيدي ديري فوقهم الفرماج وتدكيهم ثاني في ال air fryer يذوبوا، وشهية طيبة. وهنا حبيت نشارك معكم ملابس العيد. هذا البالطو كنت شريته قبل رمضان، ماشي يعني spécialement للعيد، لكن حبيت نلبسه هكذا. شريت له هذا ال sac marron، دوك تشوفوه جاي يسخف من شيين من غير ب11 اورو، يسخف، جاي la finition تاعو هايلة، جاي بال daim ولا بال daim زعما والجلد هذا هكذا. تحبي تهزي سبتة صغيرونة، تحبي تهزي سبتة طويلة. Vraiment يعني شيين عندهم حوايج يهبلوك، تعودي تعرفي les magasins تاعهم. وهنا روبة الدار هذه شريتها ثاني من زارا، وشريت ثاني الصباط تاعها هكذا من زارا، تتلبس تهبل يا البنات، تجي moulante يعني الحق ماهيش تاع حسبة، ماهيش هكذا تقدري تروحي بها للعائلة ولا هكذا تاع في دارك وحدك مع راجلك وولادك، لانها بزاف moulante وفيها la fente. وشني في لبستها روعه روعه، تقدري تلبسيها في العريس. وهذه تاع الكسوة تاع النهار الاول لبنتي، ثاني شريت لها هاد la robe من Shein ومن H&M، زدت ماغيت لها هذا الصباط ثاني من H&M. وهذه الروبه تاع deuxième jour، شريت لها هذا الروبه من زارا تهبل. شوفوا ديك la finition تسخف تسخف. نشتي انا هاد الحوايج اللي ما يتلبسوش tous les jours، يسمى العيد تاعنا spécial يعني ماشي ككل الايام هكذا. وزدت درت لها هاد ال broche يخرج معاها يهبل. وزدت شريت هاد le trench من شيين تاني يسخف. شوفوا واش مليح surtout في لبستو خرج مع الروبه يهبل. قولوا لي رايكم في التعليقات. مليح عرفت نماري شوية. وزدت لها هذيك الصباط ال doré هكذا ثاني من H&M، يخرجوا يسخفوا يسخفوا. هكذا. أنا البنات نحب لهم روب، ما نحبش السراول. وهذه ثاني روبه من H&M، هذه تقدر تلبسها tous les jours، وشريتها لها للعيد ثاني، قلت كون تخمج روحها والله نبدل لها نلبس لها هذه. وهذه هي هنا بعد ما فطرنا، رحت درت لها la douche. انا ولادي الكبار يدوشوا وحدهم، تهنيت منهم، واحد عنده 13 وواحد عنده 8، يسمى هكذا غير كش ما نمدلهم ولا، sinon يديروا الدوش وحدهم. وهنا لبست لها ومشطت لها وفحفحتها بالريحه هذه، en même temps ريحه و même temps soin pour eau de soin كيما نقولوا، مليحه، يسمى ما تحرق ما مليحة هكذا. نحبو هي صغيرة ندير لها هكذا التاويل باش تكبر هكذا على الحطه، على حوايج هكذا، توالف تهتم بنفسها. surtout الطفلة لازم تدلعوها البنات، اللي عندها طفله تهتم بها، دير لها les accessoires تاوعها، توالفها هكذا في حوايج مليح، روتين مليحه، les barrettes، باش تكبر بواحد الانوثة هكذا. بعد ما خلصت لها وليت درت لعمري. انا بديت رحت درت بهذا المقشر تاع القهوة والسكر، هايل، ما كانش قد الحاجة الطبيعية البنات. صح نشريو حوايج غاليين، بصح الحاجة الطبيعية تقعد هي اللي هي bien و efficace وما تضرش البشره. كي خلصت بالمقشر غسلت وجهي بهذا الصابون اللي مخدوم بالاعشاب من اريفيا، هذا راني شريته من البلاد، يهبل يهبل. وهذا l'huile démaquillante، دايما ندير بهذا les disques تاع coton، ندير بهم نديماكي بيه. يعني انا حبيت نعت لكم برك، ما استخدمتوش دوكا. ودوكا راح نشارك معكم روتيني الليلي، يعني اليومي اللي ندير هاد la skin care. راني بديتها غير كيف شريت هذا ال sérum Vichy مع vitamine C واسمو Liftactiv، هايل هايل، لما الناس كل تشكر فيه. يعني ملي بديتو للامانة حسيت بفرق هكذا في البشره، les pores هذوك dilatés بداو يسكروا. بعد ما نديرو يمتص ويدخل في البشرة مليح، ندير هذا الكريم المرطب من Neutrogena او اسمه Hydro Boost، دوك نكتب لكم الاسم تاعو، هايل ثاني البنات، واحد القوام مائي خفيف خفيف ومرطب فعال يعني. وزدت دخلت في la routine تاعي هذا le rétinal. البنات ركزوا مليح، ماشي ال rétinol، rétinal راهو احسن بكثير من الريتينول وفعال ثاني اكثر وبزاف ثاني. بديتو صافي دوكا un mois ودرتو بالتدريج لانه قوي، تبداي بتركيز خفيف ومن بعد تبداي تطلعي بشوي حتى توالفوا البشرة تاعك. بصح الحاجة اللي لازم تعرفوها، هذا راهو يحب الترطيب عميق جدا، يسمى اذا درتيه لازم من بعده ترطيب، وكي ديريه في الليل لازم في الصباح ديري واقي الشمس. اذا ما درتيش يعني واقي الشمس الغدوه راح يعمل عكس المفعول تاعو، يسمى راح يظهروا لك بقع بنيه ومشاكل تاع المهم مشاكل على البشره. نحن في غنى نديروا لها حوايجها. المهم كي ديروا حاجة ديروها مرطب، شريو واقي الشمس، شريو كي تحبوا تبداو rétinal، وبدان حاجة اللي تخرج على شريو لها حوايجها وكل من بعد بداوها. ولازم المداومة البنات باه تلقاي نتيجه، لازم تداومي، ماشي من اول استعمال ولا. ومن بعد هذا la routine نروحو نديرو دوش خفيف. شريت انا ندير في هاد la gamme من Maison Oud، هايلة هايله، يخدموا بها الحفافات كيما راكم تشوفوا ال prix تاعها. وهذو ثاني كاين للبيع البنات، راهم متواجدين ثاني في الجزائر في البلاد. اللي تحب تشري تكونتاكتيني على الانستغرام، راح نعطي لها كامل المعلومات ونعطي لها الاسعار وكلش. المهم هذه نهار العيد كانوا ولادي راحوا يصليوا مع الزوج، وانا قالهاش حضرت هكذا قهوة وحبيبات كاطو، كنت نفطر في عقلي ونسمعوا. لازم تجينا هذوك الاجواء تاع العيد، لازم تكبيرات العيد، كبروا شويه. ومن بعد نضت هكذا درت شعري، درتو بهاد la brosse Rowenta اللي راني مدازه منها بزاف للبيع. البنات اللي تحب تشري، والله هذه قد ما نشكرها قليل فيها. ما على بالك باللي شعرك ديريه في 10 minutes وما تضرحيش عليه، ماشي هكذا ب lisseur وبالطرف هذاك شغل تحلي شعرك وتبداي تسلكي فيه هكذا، وهي tellement سخونة الشعرات واللي طايحة وحدها. كاين بنات داوها، والله غير جربوها وما ندموش عليها، اللي تدي تجيب صحاباتها والله تقول لي نشري لفاميلتي والله. المهم هنا صليت صلاة العيد ثاني وسنيت ولادي جاو وشربنا قهوة، ومن بعد رحنا بيت شيخي عيدنا عليهم وروحنا. عشية العيد كملتها هكذا مع طلبية واحد المرأة هكذا، c'est une cliente مسكينة، ما حبيتش نرفضها malgré tout العيد واكم شفتوا رانا chargés بالخدمة. قلت والله من موالفة دير عليا مسكينة، قلت والله من زعكها. بحكمتها جابت بنوتة هكذا حبت دير هاد les robes تاع les dragées. كتبت فيهم الاسم هكذا وب les cintres dorés هكذا bébé. البنات كيما موالفه نهضر لكم راني ندز لاوروبا كامل. هادو c'est la robe élégance pour les dragées هكذا، حاجة originale والله. يعني في فرنسا كل ما همش على بالي بلي وحده ما يدير فيهم هاد les robes. شوفوا واش مليح. المهم اللي كاش ما وحده شافت الفيديو مهتمة تتواصل معايا، تكتب لي تعليق. هكذا نبيع فيهم ب les dragées ولا sans les dragées كيما حبيتو، personnalisé ب le prénom ولا sans le prénom. يسمى انا راني ندير لكم واش تحبوا يعني نتوما. هكذا قولوا لي رايكم في التعليقات، واش عجبتكم الخدمة، عجبكم la vidéo، خليوا لي شوية تعليقات نشيخوا شوي. المهم وهذا ثاني هذا الصباط راهو في الكابة اللي هبطت هذا الشهر البلاد، دوك début avril راح تكون هالكابه هذه في البلاد. هذا شوفوا واش مليح، العرايس، الجهاز. وكاين هذا ثاني، هذا المستحضرات ثاني راني دزيتهم، وما كانش غير هادو، كاين حوايج بزاف البنات. راهي كابه كبيرة. وشني انا صورت هذا المقطع خفيف باه نذكركم بالمشروع تاعي، ومانيش راح نبداكم ننساكم في المسابقات. راح ندير مسابقات يهبلوا بطريقة ثانية مسلية، راح نعود نحط لكم هكذا حوايج تربحوهم في la vidéo، واللي تشوف هذوك الحوايج تكتب لي وين شافتهم ولا الدقيقة اللي شافتهم فيها. يسمى راح تكون مسابقات يهبلوا يعني نوع جديد. هاد les ricils البنات واش مليح، واش مليح يا والله، غير يهبلوا، يطلعوا comme pas possible. وهكذا هاكم كيما راكم تشوفوا عندي هذو les lames Gillette فيهم 3 recharges، كاين les ricils، دزيت ثلاثة من كلش ولا 4 حوايج ولا هكذا برك. المهم ان شاء الله يكون فيديو اليوم عجبكم، ما تنساونيش ب like وتعليق وبارطاجيو مع احبابكم باش تكبر لنا القناة شوية، وتعليقاتكم هما اللي يحفزوني باه نزيد ندير les vidéos. هذا الفيديو ما جيت نوض نديرو بالسيف. المهم نتلاو في رواحكم والى اللقاء في فيديو جديد.